ازيكم يا جدعان عاملين ايه؟ معاكم عبد الرحمن رمزي، فيديو جديد. والنهارده انا جاي اتكلم عن قصه حب عظيمه شهدتها مصر في الفتره الاخيره. قصه حب حطمت اسطوره روميو وجولييت، عنتر وعبله. قصه حب قاية وساره. المهم، جت ساره طلعت عملت فيديو اهو اللي ما شافوش. مورنينج عليك يا قلبي، وبقول لكم انا مرتبطه بكويا يا جدعان وبحبه مش هسيبه. ومورنينج يا كويا وبحبك اوي يا كويا بجد، وبقول لك قلبي يا رب، قلبي يا ربنا يخليك ليا ما يحرمنيش منك يا رب، خليه ليا. المهم البت طلعت ترند على الفيسبوك واتحط عليها واتفشخوا كوميكات وميمز وفيديوهات ايديت، اتفشخوا. المهم بعدين البت حبت تطلع ترد، مش عارف هي ولا واحد بيتريق عليها، مش عارف، بس هي شبهها جدا يعني. وبعدين طالعه تعمل فيديو، واللي برضه ما شافش الفيديو اهو. مورنينج عليكم يا جدعان، وبقول لكم ان انا مرتبطه بكويا. كويا ده انا بحبه وعمري مش هسيبه ابدا. بحبك قوي يا كويا، بحبك قوي يا كويا، انا مش هسيبك لاي حد. بحبك قوي يا كويا. ايوه كويس. اه صح، انا غيرت الاضاءه. يا ريت كلكم تكتبوا في الكومنتات ايه رايكم في الاضاءه الجديده. انا عارف اصلا ان انا فشيخه يعني، بس انا عايز اعرف رايكم برضه. حد غيري يا كويا، ربنا يخليك ليا. قلبي يا رب، قلبي. بحبك قوي يا كويا. هي تقريبا يعني تقريبا كانت بتعمل عملية تجميل والدكتور نسي يساوي الحتت ببعضها، او تقريبا برضو هي مخبية قاية جوه الله اعلم. بعدين في الفيديو الاولاني كانت لسه صاحية من النوم، فبتسند على السور وعامله كده اهو ماشي. وهي بتسند على السور تحس اصلا ان السور كله داخل جوه بطنها، تحس اصلا ان هي بطنها ترامبولين. وبعدين انت بتحبي كايا، انا راجل صاحب طلعت في اعمل انت وكايا بتاعك ليه؟ يعني هو كان مارك على الفيسبوك عشان نعرف قصة حبك انت عبيطة. الحمد لله ان مارك ما خدش خبر بالموضوع دوت، لان كان قفلناه الكونتات كلها وقفل اكونت العيال ديت وباع الفيسبوك خالص وراح يرعى غنم بقى، وراح يلعب استعمل السوشيال ميديا في حاجه خرا. ايه ده؟ كده يكون الفيديو خلص. ولو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، وهتلاقي لينك الانستجرام تحت في الديسكربشن. ما تنساش تعمل لي فولو عشان انا على الانستجرام 24 ساعه. وهتلاقي لينك الانستجرام تحت في الديسكربشن. ما تنساش تعمل لي فولو عشان قاعد على الانستجرام 24 ساعه. هتلاقي لينك الانستجرام تحت في الديسكربشن، اعمل لي فولو. باي.